السياسة ديالنا اللي خدامين بها حنايا ك agent commercial وك marketers وهي طلق الدرويش يعيش. حنايا الهدف ديالنا ماشي اننا غير نقدموا تسهيلات ونقدموا واحد الحلول لواحد الانسان اللي ما عندوش بزاف ديال الفلوس باش انه يشري، بل حنايا كنقدموا حتى خدمات و service الناس اللي حتى هما اللي عندهم فلوس. حاليا هذا هو احسن وقت اللي ممكن انك ت investir فيه فلوس ديالك في العقار. علاش؟ لان العقار من القدام غادي يتزاد في الثمن، غيطرا واحد l'inflation، واحد التضخم، المونديال جاي، يعني كاين investissement كبيرة من ناحية ديال l'infrastructure، ديال البنية التحتية بالنسبة للمونديال، يعني العقار ما غادي يزيد يطلع في الثمن. هذا هو الوقت المناسب، الوقت المناسب هو انك تشري دابا عقار. وحنا جبنا لك احسن projet اللي ممكن انك ت investir فيه فلوسك. c'est un investissement à long terme، يعني خصك ت investir فلوسك وفلوسك غادي يتزادوا مع الوقت. عليك دير باش تجي عندنا لهذا ال projet، دوك الدرويش بطريقة Google Maps، ولا تواصل مع رقم واتساب فيديو pour plus d'informations. مرحبا بالجميع.